الجنس، الكلمة اللي بتخوف وبتخلي ناس كتير وشها يحمر. الجنس الشعور اللي بياخد جزء كبير من تفكيرنا ووقتنا وبنخاف نجيب سيرته. الجنس اللي رافضين نتعلمه رغم انه لا حرج في العلم ولا في الدين. الجنس اللحظة اللي بتتوج مشاعر الحب بين الراجل والست وتخليهم جسد واحد زي ما هم روح واحدة. سكسولوجي، برنامج هنتعلم فيه علم الجنس، هنعرف ايه الصح ونبعد عن المفاهيم الغلط. استنوا سكسولوجي كل يوم سبت الساعة 5 مساء على راديو رابيا. روح جسد بنت مساء الخير مستمع رابيا، واهلا بيكم في اول حلقات برنامج سكسولوجي. معاكم ايمن شمس وضيفنا دكتور محمد رضا. انا دكتور محمد. اهلا وسهلا. زي ما سمعنا مع بعض احنا هنتكلم عن علم الجنس. الجنس اللي شئنا او رفضنا فهو بيشغل حيز كبير قوي من تفكيرنا، حيز يمكن اكبر من اي حاجه تانية في حياه البني ادم، ودي طبيعه البني ادم هي كده. مع بعض خلال البرنامج ده هنحاول نتعلم ايه المفاهيم الصح لعلم الجنس، ازاي تبني علاقه جنسيه سليمه، ازاي تعيش حياه جنسيه سليمه تقدر تقوي بيها ارتباطك بشريك حياتك. هنطلع فاصل مع بنت وولد أهل الحجار ونرجع لدكتور محمد يعرفنا ايه هو المفهوم الصحيح لعلم الجنس. جسد بنت ولد، روح جسد بنت وولد، اتوعدنا حبنا يعيش للأبد. أنتم تستمعون يعيش للأبد، يعيش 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 للأبد. قالوا لسه صغيرين، لسه قدامكم سنين. قالوا لسه صغيرين، لسه قدامكم سنين. رد يا طعم الحنين بالقلوب المرسومين في كتاب حب الحياة من بدايته المنتهى. حبنا عارف الخلود أول الشوق ما اتولد. احنا لسه هنا، لسه عايشين حبنا، والزمان بيشوف غرامنا بيستخبى مننا. احنا هو لسه هنا، لسه عايشين حبنا، والزمان بيشوف غرامنا بيستخبى مننا. اصله مش ممكن هيقدر عاللي بالحب توعد، اصله مش ممكن هيقدر عاللي بالحب توعد. روح جسد بنت وولد، روح جسد بنت وولد، اتوعدنا حبنا يعيش للأبد.
يعيش للأبد يعيش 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 للأبد. الجنس، الكلمة اللي بتخوف وبتخلي ناس كتير وشها يحمر. الجنس، الشعور اللي بياخد جزء كبير من تفكيرنا ووقتنا وبنخاف نجيب سيرته. الجنس اللي رافضين نتعلمه رغم انه لا حرج في العلم ولا في الدين. الجنس، اللحظة اللي بتتوج مشاعر الحب بين الراجل والست وتخليهم جسد واحد زي ما هم روح واحدة. سكسولوجي، برنامج هنتعلم فيه علم الجنس، هنعرف ايه الصح ونبعد عن المفاهيم الغلط. استنوا سكسولوجي كل يوم سبت الساعة 5 مساء على راديو رابيا. روح جسد بنت ولد. رجعنا لكم تاني ومعاكم أيمن شمس ودكتور محمد رضا في أول حلقات برنامج سكسولوجي. تسمعونا على راديو رابيا. دكتور محمد، ممكن تشرح لنا ايه هو كلمة علم سكسولوجي، علم الجنس؟ والله يا ايمن، انا حابب بس اوضح للناس ان السكسولوجي وعلم الجنس مش بيتكلم بس عن الجماع، لكن ليه مفاهيم كتيرة تانية. مفاهيم مجرد كلمة صباح الخير تعتبر نوع من انواع الجماع. كلمة تصبحي على خير يا حبيبتي، اي كلمة حلوة تدخل تحت مفهوم سكسولوجي. احنا بنتكلم عن العلاقة ما بين الزوج والزوجة، بنتكلم عن العلاقة من الصبح بالليل لحد ما يناموا، بعد ما يناموا يصحوا، وهكذا أثناء الحياة اليومية بتاعتهم. ايه هي أجزاء العلاقة دي طيب؟ هو احنا هنتكلم في برنامجنا عن مفاهيم كتير. المفاهيم الأساسية اللي هنتكلم عنها هي أوجه الاختلاف والتشابه في العلاقة ما بين الراجل والست، الخطوات الأولى في العلاقة دي، سواء بقى ان احنا نفهم يعني ايه علاقة جنسية، ان احنا نفهم أهمية الحوار، التوافق ما بين الراجل والست، أهمية الإصغاء ما بين كل فرد من والتاني. هنتكلم عن المشاعر، وهنتكلم عن البداية. هنتكلم كمان بداية بمعنى ايه؟ البداية بمعنى الأول يوم، first impressions أو الانطباعات الأولى تدوم. دي نقطة مهمة جدا وهتبقى إن شاء الله حلقة مهمة جدا. هنتكلم كمان عن الأماكن المهمة في جسم الراجل والست. هنتكلم عن ما قبل الجماع والجماع وما بعد الجماع. هنتكلم ازاي نحافظ على العلاقة دي وازاي نطورها. هنبدأ يعني بالاختلافات والتشابه بين الراجل والست ونظرتهم للعلاقة الجنسية. تمام. نطلع مع أنغام عمري معاك ونرجع نسمع منك بالتفصيل. أحكي وأقول لك عن اللي في قلبي اللي بيهواك.
دائرة علاقات، دائرة اهتمامات، دائرة أحداث. كل ما تبحث عنه ويهمك تجده وسط الدائرة، يوميا من السبت إلى الخميس 7 مساء على راديو رابيا. راديو رابيا. افرد جناحك. الجنس، الكلمة اللي بتخوف وبتخلي ناس كتير وشها يحمر. الجنس، الشعور اللي بياخد جزء كبير من تفكيرنا ووقتنا وبنخاف نجيب سيرته. الجنس اللي رافضين نتعلمه رغم انه لا حرج في العلم ولا في الدين. الجنس، اللحظة اللي بتتوج مشاعر الحب بين الراجل والست وتخليهم جسد واحد زي ما هم روح واحدة. سكسولوجي، برنامج هنتعلم فيه علم الجنس، هنعرف ايه الصح ونبعد عن المفاهيم الغلط. استنوا سكسولوجي كل يوم سبت الساعة 5 مساء على راديو رابيا. روح جسد بنت ولد. رجعنا لكم تاني مع سكسولوجي. دكتور محمد، تقدر تكلمنا بقى بالتفصيل عن الاختلافات من نظرة الراجل والست للعلاقة الجنسية؟ والله يا ايمن، انا قبل ما اتكلم عن الاختلافات انا حابب اوضح بس ان العلاقه الحميمه هي اهم اساس في العلاقه الزوجيه، لان هي دي اللي بيتمحور حولها العلاقه الزوجيه كلها. زي ما احنا قلنا قبل كده ان هما في الصبح على السرير مع بعض، بالليل على السرير مع بعض، حتى لو هيريحوا شويه الظهر على السرير مع بعض. فمجرد ان هما دخلوا على السرير مع بعض، حضن بسيط، قبلة بسيطة، كلمة حلوة، كل ده جزء من أجزاء العلاقة الحميمة أو العلاقة الجنسية. فده شيء مهم جدا إن احنا نفهم إن كل حاجة بنعملها في حياتنا ممكن نعتبرها علاقة جنسية لو عملناها صح، وده هيؤدي إلى حياة زوجية سعيدة بعد كده. طيب ايه السبب بقى؟ طالما حاجات من اللي انت قلتها دي كتير ناس بتعملها وبتعملها بشكل كويس، ليه بتلاقي برضو ان في عندهم مشاكل في العلاقة الحميمة؟ ده نابع من ان هما مش فاهمين الكونكشن او الربط ما بين الاتنين. يعني ان الناس مش فاهمة ان في ارتباط ما بين الكلمة الحلوة والجنس. الناس فاكرة ان ده حاجة وده حاجة تانية خالص. في ناس بتخش على الجنس كأنه واجب، وده طيب. نتيجة برضو للاختلافات اللي ما بين الراجل والست، وده اللي احنا عايزين بقى نتكلم عنه دلوقتي. فأنا هبتدي أتكلم عن الاختلافات النفسية ما بين الراجل والست. في عوامل كتيرة تفرق ما بين راجل وست في التعامل ما بينهم ما بين بعض. الست بطبيعتها رقيقة، جميلة، حنينة. الراجل بطبعه بيحب يتعامل بعنف شوية أو ستريت فورورد، ماشي على طول قدامه، ما بيشوفش قدامه، زي ما بيقولوا القطر ماشي. طيب الاختلافات دي كل الناس بتركز عليها قوي قوي قوي، مع انها قليلة جدا. طب ممكن تشرح لنا الاختلافات دي بتفصيل شوية، الاختلافات النفسية؟ نشرح. الراجل بيبص للعلاقة على انها اساس لمتعته. دايما بينسى، او اغلب الرجالة يعني بينسوا ان في طرف تاني معاهم في العلاقة دي. لازم يبقوا مركزين ان الطرف التاني معاهم برضو محتاج ان هو يستمتع، ان هي علاقة متبادلة، مش علاقة من طرف واحد. واغلب الشعب المصري او احنا كمصريين عندنا عادات وتقاليد غريبة شوية، ان الست لازم تذبح لها القطة والكلام الغريب ده. فدي احد اوجه الاختلافات الرهيبة، يعني ان الست بتبقى داخلة مرعوبة من كلام كتير، مثلا مامتها قايله لها، صاحبتها قايله لها. لكن الست ما تعرفوش ان الراجل برضو بيبقى خايف، بيبقى مرعوب، بيبقى في توقعات الناس مستنياها منه ان هو ينجزها في اليوم العظيم ده، فبيبقى قلقان ومتوتر. ومع بعض ان شاء الله هنقدر نفهم ازاي ننط الاختلافات دي، او ان احنا نوصل لحل مع بعض.
طب نرجع نطلع فاصل مع عمرو دياب ونرجع نكمل بقية الاختلافات دي. ما اقدرش انا على عيني شايفاه وما جاش في بالي الرقة دي يا سحر عليه حاجة فوق خيالي. ما اقدرش انا على عيني شايفاه وما جاش في بالي الرقة دي يا سحر عليه حاجة فوق خيالي. ده اللي حلمت يكون عشاني مش عايز حد تاني اتعلقت في ثواني بحبيبي ياما صادفني قلوب كتيرة ولا جرب قلبي حيرة سلمت في يوم وليلة لحبيبي أعمل في إيه غيرتي خوفي عليه دايما يزيدوا. أمال بقى لو صرحت عليه ولمست إيده مطرح ما اروح خياله يجي ويروح قدام عيوني. جربت انا لهفة العشاق عنها اسألوني. مطرح ما اروح خياله يجي ويروح قدام عيوني. جربت انا لهفة العشاق عنها اسألوني. ده اللي حلمت يكون عشاني مش عايز حد تاني اتعلقت في ثواني بحبيبي ياما صادفني قلوب كتيرة ولا جرب قلبي حيرة سلمت في يوم وليلة لحبيبي. ما اقدرش انا على عيني شايفاه الرقة دي يا سحر عليه. ما اقدرش انا على عيني شايفاه وما جاش في بالي الرقة دي يا سحر عليه حاجة فوق خيالي. ما اقدرش انا على عيني شايفاه وما جاش في بالي الرقة دي يا سحر عليه حاجة فوق خيالي. ما اقدرش انا على عيني شايفاه وما جاش في بالي الرقة دي يا سحر عليه حاجة وأنا في الظلام من غير شعاع يهتكه أقف مكاني بخوف ولا أتركه. ولما يجي النور وأشوف الدروب أحتار زيادة وأقول أيهم أسلكه. السراج مع صبري سراج الحد والتلات والخميس الساعة 12 بالليل على راديو رابيا. رحلتنا البحثية عن رابيا قررنا نسأل عالم الجغرافيا المعروف. رابيا دي جزيرة في مضيق هرمز، وطبعا ما وصلناش لأي حاجة، قلنا نسأل الصحفي الشهير جدا. رابيا ده اسم المفاعل النووي اللي إيران مكتمة عليه. أما الناقد الفني الكبير فقال أنا أقول لك رابيا دي بقى يا سيدي كانت الزوجة الثالثة في حياة أنور وجدي.
كل الناس دي بتفتي. راديو رابيا، افرد جناحك. الجنس، الكلمة اللي بتخوف وبتخلي ناس كتير وشها يحمر. الجنس، الشعور اللي بياخد جزء كبير من تفكيرنا ووقتنا وبنخاف نجيب سيرته. الجنس اللي رافضين نتعلمه رغم انه لا حرج في العلم ولا في الدين. الجنس، اللحظة اللي بتتوج مشاعر الحب بين الراجل والست وتخليهم جسد واحد زي ما هم روح واحدة. سكسولوجي، برنامج هنتعلم فيه علم الجنس، هنعرف ايه الصح ونبعد عن المفاهيم الغلط. استنوا سكسولوجي كل يوم سبت الساعة 5 مساء على راديو رابيا. روح جسد بنت رجعنا لكم تاني مع سكسولوجي، معاكم أيمن شمس ودكتور محمد رضا. تسمعونا على راديو رابيا. دكتور محمد، الاختلافات اللي انت كلمتنا عنها من شوية أغلبها اختلافات نتيجة للاستعداد المسبق أو للمعلومات اللي الواحد بيسمعها من الناس اللي حواليه. مش اختلافات ثابتة في كل راجل وست ليها علاقة بتكوينه كراجل أو تكوينها كست؟ تمام، دي الاختلافات الجسدية يا أيمن. بس قبل ما أتكلم عن الاختلافات الجسدية حابب أقول إن الاختلافات عموما بتأثر على العلاقة الجنسية، وبالتالي بتأثر على العلاقة ما بين الراجل والست، وبالتالي بتأثر على علاقتهم الزوجية ككل. فدي نقطة مهمة جدا، بس أنا كنت حابب أوضحها عشان خاطر الناس تفهم أهمية الموضوع اللي احنا بنتكلم عنه. بالنسبة للاختلافات الجسدية بنتكلم على مراحل كتيرة، أهمها وأولها مرحلة الهرمونات. في اختلاف كبير ما بين الهرمونات في الراجل والست. هرمون التستوستيرون عند الراجل مثلا ده هرمون الذكورة، ده بيخلي الراجل مندفع، تفكيره مباشر كده ناحية الجنس، بيخليه زي ما احنا بنقول موجه. تمام؟ والست؟ الست على الناحية التانية لا، عندها هرمون الاستروجين والاوكسيتوسين، دول هرمونات محتاجين استنفار لمشاعرها. الست دايما محتاجة ان انت تلعب بمشاعرها، تستثيرها قبل العلاقة الجنسية، فاهمني؟ فعشان الاختلافين دول بيؤدوا الى اختلافات كتيرة بعد كده، زي في طريقة التعامل ما بين الراجل والست. لو الست مش قادرة تفهم ان الراجل بطبيعته اندفاعي، وان الراجل يفهم ان الست بطبعها رقيقة ومحتاجة المشاعر ومحتاجة للحنان، فده كله هيأثر على علاقتهم في الاخر. فهمت ازاي؟ يعني نقدر نقول ان الراجل بطبيعته مجبر ان هو يفكر في الجنس كحاجة جسدية، والست بتفكر فيها كحاجة عاطفية اكتر او من ناحية المشاعر اكتر. هو مش مجبر، لكنه ده جزء من تكوينه، غصب عنه بيفكر كده، لكن ده شيء قابل للتغيير. ان انت لو انت بتحب الشخص اللي قدامك، فانت ممكن تقدر تعمل له كل حاجه هو نفسه فيها، تقدر تعمل له اللي نفسه فيه زي ما انت نفسك الشخص اللي قدامك ده يعمل لك اللي انت نفسك فيه. فاهمني؟ ده بالنسبه للاختلافات الجسديه. ربنا خلقنا بخلقه مختلفه، كل واحد فينا مكمل للتاني. الراجل مكمل للست، الست مكمله للراجل. ربنا بيربطنا بالجواز برباط مقدس، تتويج جسدي رائع، يعني سيمفونية رائعة. طيب الاختلافات الكبيرة دي مفيش حاجة تقلل منها، حاجات متشابهة تقلل منها؟ دي بقى التشابه ما بين الراجل والست. التشابهات دي نفسية وجسدية برضو؟ التشابهات عموما بنحب ان احنا نتكلم عنها ككل، ما بحبش اقسمها. احب اقول ان التشابه هو تشابه في الحياة، تشابه في المبادئ، تشابه في الروح. احنا كلنا بشر، راجل او ست كلنا بشر. طب ممكن تفصل لنا التشابهات دي شوية؟ افسر لك التشابهات دي شوية. دلوقتي الراجل والست لما بيجوا في اول جوازهم بيبقى ايه هدفهم؟ سواء عن حب او جواز صالونات زي ما بنقول هنا في مصر، ايه هدفهم؟ تكوين اسرة، ان يبقى فيه حاجة تجمعهم، حاجة ليها روح، الاطفال، الحياة الزوجية عموما. ده اهم تشابه، ده تشابه بيربط ناس كتير قوي حتى لو العلاقة الزوجية ما بينهم فشلت. طيب انا عايز اقولك ان مش ده التشابه الوحيد اللي انا بتكلم عنه.
قبل ما نسمع طيب بقية التشابهات منك نطلع فاصل مع محمد محي المسيني، نرجع تاني نكمل التشابهات. شوفي جواني صورتك دوبيني، قولي أحلى كلام شوفي جواني صورتك دوبيني، قولي أحلى كلام، قولي عشق الليل في ضيق، قولي عمري ما شفت زيك، قولي قلبي دفى حبك يا نظرة ولاد حنين، قولي عشق الليل في ضيق، قولي عمري ما شفت زيك، قولي قلبي دفى حبك يا نظرة ولاد حنين، قولي دايب، قولي كل الناس مفيش اللي انت اللي ليك وحدك عايش، قولي دايب، قولي كل الناس مفيش إلا انت اللي ليك وحدك عايش، رد قلبي وانت جنبي ما تخافيش. عم محمود ما تعمل لي حاجه اشربها بعد الساعة 10 يا أستاذ تامر. مش هنفطر ولا ايه؟ بعد الساعة 10 لو سمحت ممكن أعمل أوردر؟ اسفين يا فندم، احنا ما بنقبلش اوردرات غير بعد الساعه 10. شفتي؟ ايه؟ حطوا السرير ورا الباب. صباحك فرحة، يلا بينا يلا، كل يوم من السبت للخميس فقط على راديو رابيا. الجنس، الكلمة اللي بتخوف وبتخلي ناس كتير وشها يحمر. الجنس، الشعور اللي بياخد جزء كبير من تفكيرنا ووقتنا وبنخاف نجيب سيرته. الجنس اللي رافضين نتعلمه رغم انه لا حرج في العلم ولا في الدين. الجنس، اللحظة اللي بتتوج مشاعر الحب بين الراجل والست وتخليهم جسد واحد زي ما هم روح واحدة. سكسولوجي، برنامج هنتعلم فيه علم الجنس، هنعرف ايه الصح ونبعد عن المفاهيم الغلط. استنوا سكسولوجي كل يوم سبت الساعة 5 مساء على راديو رابيا. روح جسد بنت انتوا لسه بتسمعوا معانا سكسولوجي على راديو رابيا، معاكم ايمن شمس ومحمد رضا. دكتور محمد، كنت بتكلمنا عن التشابهات ما بين الراجل والست في نظرتهم للعلاقة الحميمة. اتكلمنا على أول تشابه اللي هو التشابه الأساسي إن رغبتهم في تكوين الأسرة. تمام. إيه بقى التشابهات؟ رغبتهم في تكوين الأسرة يا إيمن ما هواش نوع من أنواع التشابه بس، ده أساسي، يعني ده أساس للعلاقة بتاعتهم. طبعا بجانب الحب ده هو كل حاجة في الحياة. الحب هو الطريق اللي بيمشوا عليه الاتنين مع بعض. في ناس بتسميه العشرة، وفي ناس بتسميه الحب، وفي ناس بتسميه التعارف، وفي ناس بتسميه التفاهم، لكنه مهما كان مسماه فهو ده الطريق اللي بيمشوا عليه، وده اللي هم اللي بيعملوه بنفسهم. مجرد ان اتنين قرروا ان هم يبقوا مع بعض فهم ماشيين على هذا الطريق. ده نوع من انواع التفاهم، وده نوع من انواع التشابه.
إن هما يقدروا يفهموا بعض، يسمعوا لبعض، حد يقول كلمة تاني يتقبلها. إحنا بشر في الأول والآخر، هتلاقي حد فينا في مرة هيتنرفز، حد تاني هيتنرفز عليه في مرة تانية. لو في تفاهم من ناحيتين الدنيا بتعدي، الدنيا بتمشي. هتقولي إيه علاقة ده بالعلاقة الجنسية؟ أقولك لأ، كل حاجة ليها علاقة، كل وجه من أوجه الحياة ليه علاقة بالعلاقة الجنسية. لو اتنين متضايقين مع بعض تفتكر ممكن يبقى في بينهم علاقة جنسية بدون مشاعر أو بدون أحاسيس؟ صعب، تبقى مجرد علاقة جسدية، وفي فرق شاسع ما بين الكلمتين. في تشابهات غير التشابه الأساسي ده، تشابهات برضو جسدية ناتجة عن الهرمونات زي الاختلافات كده؟ هو في تشابهات، يعني مثلا الاستثارة، الهرمونات بتطلع نتيجة للاستثارة سواء عند الراجل أو عند الست. في جميع الأحيان لازم الاتنين يستثاروا. الراجل يستثار أسرع وأسهل، وهنفهم إزاي بعدين، والست بتاخد وقت، أو خلينا نقول إن هي بتحتاج لاستنفار جميع القوة عند الراجل عشان يقدر يستثيرها صح، وبرضه هنفهم الكلام ده بعدين. لكن أثناء الاستثارة دي الهرمونات بتزيد، بيحصل اندفاع رهيب في جسم البني آدم سواء راجل أو ست في الهرمونات، مع اختلاف نوع الهرمونات في كل جسم. طيب ده بالنسبة للاختلافات والتشابه في نظرتهم للعلاقة دي، في اختلاف أو تشابه هم مستنيين منها؟ أيوة، وفي اختلاف كبير وتشابه كبير. بمعنى الاختلاف الكبير ان الراجل بيبقى باصص دايما لاخر اليوم، هبقى عامل ازاي، هبقى مرتاح نفسيا، هبقى مبسوط. الست بتبص ان هي هتبقى قضت يوم حلو مع جوزها، ان هي اتبسطت مع جوزها، ان هي بتبص علاقة متبادلة. ده كان اهم الاختلافات في الموضوع ده، في اللي هو النتيجة النهائية. طب اهم التشابه او التشابه اللي في الموضوع ده ايه؟ اقول ان هما الاتنين بيترابطوا مع بعض، ان هما الاتنين مهما كانت النتيجة فهما الاتنين في مكان واحد، في حضن بعض، عايشين مع بعض. وصدقني حتى لو كانوا بيكرهوا بعض في آخر العلاقة هيختلفوا تماما عن ما كانوا قبل العلاقة. الوضع مختلف 100%. في حاجة أنا بس كنت عايز أوضحها، إن الحب ومفهوم الحب بيختلف من شخص لشخص. طيب ممكن قبل ما تشرح لنا الجزء ده بالتفصيل نطلع مع مروان خوري وقصر الشوق؟ نطلع نرجع لك تاني. وجهك عطرك شعرك لمسة ايدك عم تندهلي، شايف فيكي ام ولادك شامم ريحة ارضي واهلي، عارف خلف البحر الازرق لما الشمس تموت بتخلق، عارف انك عمري الجاي لما الماضي ببحرك يغرق. قولي بحبك قلبي بيكبر وسع الكون وارجع اصغر، عمري فوق الرمل الدايب قصر الشوق الميت عمري، بحلم فيكي وعم بتأمل اكبر مرة الحلم ويكمل، عمر بيت عن ايديكي بيت صغير يصير الأجمل.
شو مشتاق البيت صغير وانت تحبيني مش اكتر، وشبابيك الالف الضوي وابواب الحيرة تتسكر، دقة قلبك ترسم قلبي، عمرك عمري ودربك دربي، مشتاق لوشك يحميني يحميني من وجوه الكذب، قولي بحبك قلبي بيكبر وسع الكون وبرجع يصغر، عمر فوق الرمل الدايب قصر الشوق ما بيتعمر، بحلم فيكي وعم بتأمل يكبر مرة الحلم ويكمل، عمر بيتي عايداكي بيت صغير يصير الأجمل. انا نازله يا ماما بقى عشان الحق المحاضره. تفتكروا هيسيبوا الاخوان يدخلوا انتخابات اتحاد الطلبه براحتهم؟ أسرة أسوان عاملة رحلة الأسبوع الجاي راس سدر ولسه في أماكن. انتي عرفتي ان مي ومحمد سابوا بعض؟ في الجامعة حياة كاملة، انتخابات ودراسة وعلاقات ورحلات وكل حاجة. لو عايز تعرف اللي بيدور في جامعتك، لو عايز تعرض اللي يخصك ويخص كليتك، يبقى اسمعنا وشاركنا في الجامعة. الجامعة كل 2 و4 الساعة 6 مساء، ويوم الجمعة الساعة 4. الجامعة على راديو رابيا. بيقول لك بقى رابيا دي ماركة بناطيل جينز. لا حبيبي، هيدي أكلة غير شكل عنا بالشام. اللي بعد يا بابي، رابيا دي اسم لعبة جديدة في الصندوقات. رابيا دي اسم معبد في الهند. يا عم بيقولوا على قناة الجزيرة إنها منطقة فيها النووي. ده اسم كافيه في الكوربة. رابيا دي محطة راديو رابيا. افرد جناحك. الجنس، الكلمة اللي بتخوف وبتخلي ناس كتير وشها يحمر. الجنس، الشعور اللي بياخد جزء كبير من تفكيرنا ووقتنا وبنخاف نجيب سيرته. الجنس اللي رافضين نتعلمه رغم انه لا حرج في العلم ولا في الدين. الجنس، اللحظة اللي بتتوج مشاعر الحب بين الراجل والست وتخليهم جسد واحد زي ما هم روح واحدة. سكسولوجي، برنامج هنتعلم فيه علم الجنس، هنعرف ايه الصح ونبعد عن المفاهيم الغلط. استنوا سكسولوجي كل يوم سبت الساعة 5 مساء على راديو رابيا. روح جسد بنته. رجعنا لكم تاني على سكسولوجي ومعانا شوية كومنتات جات لنا. نرمين بتقول: مساء الخير دكتور أيمن، فكرة برنامجك قديمة ومتعادة ومتكررة، وأظن الكلام فيها بقى سخيف، فليه بنكررها تاني؟ هو يا نرمين فكرة البرنامج اتقالت كتير، ده أكيد، بس في حاجات مهما الناس اتكلمت فيها بيفضل في ناس ما تعلمتش ولازم تتعلم. احنا ما بنتكلمش على علم الذرة عشان الناس بس هتهتم بتسمعه مرة واحدة. احنا بنتكلم على أساس من أسس حياة كل بني آدم فينا، أساس للأسف في بلدنا ناس كتير لسه ما تعرفش عنه حاجة، أو كل اللي تعرفه عنه غلط. أتمنى أنت ما تحكميش علينا من أول حلقة وتتابعينا تاني، وغالبا إن شاء الله هتلاقي عندنا معلومات مفيدة في الجزء ده، وكمان هتلاقينا بنتكلم بشكل مختلف عن ناس كتير تانية. انتوا تقدروا تسيبوا لنا كومنتاتكم على البوكس اللي بتسمعونا منه على radiorabia.com/radio، وعلى صفحتنا على الفيسبوك راديو رابيا بالعربي وبالإنجليزي.
نرجع لدكتور محمد اللي كان هيقول لنا عن الاختلاف ما بين مفهوم الحب عند الراجل وعند الست. دكتور محمد، نبدأ بمين؟ هو أنا بحب أبدأ دايما بالراجل، لأن هو اللي عامل المشكلة غالبا يعني. الراجل بيحب يفكر في الحب من ناحية عملية، بمعنى إن هو مش ده العموم، أنا بتكلم على الأغلب. بيحب يفكر إن الحب ده بالنسبة له وسيلة للجواز، أو هو مجرد إحساس جميل بيحسه في وقت فراغه، مجرد راجل عمل، يعني راجل عملي جدا، ما بيحبش أو هو ما بيحبش يضيع وقته، أو هو بيفكر في كده. طب الست لا، الست بتحب إن مشاعرها تتبلل، إن الراجل يدللها بجميع الإمكانيات المتاحة عنده، كلمة حلوة، هدية ظريفة، حتى لو مكالمة تليفون بس يطمن عليها، يقول لها وحشتيني، عاملة ايه. ده في حد ذاته بيفرق جدا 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 مع كل أنثى. فده اختلاف من وجهات النظر. وعايز اقول لك حاجة بس يا أيمن، ان الاختلافات دي الناس بتركز معاها جدا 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 جدا، لدرجة ان هما بيشوفوش غيرها، وينسوا ان هما الاتنين في الاخر هدفهم واحد، ان هما يبنوا علاقة زوجية كويسة، وان هما يعيشوا مع بعض كويس. وفي الاخر ارجع واقول لك ان الاخر الراجل ومراته بيعملوا ايه؟ بيناموا مع بعض على سرير واحد في حضن بعض. تعرف لو كل يوم بالليل مجرد اخدها في حضنه، لا تصبحي على خير يا حبيبتي، يعني هتفرق فرق شاسع مع الست، وهو نفسه هيحس ان الموضوع فيه ارتياح. يبقى انا بس النقطة اللي عايز اوصلها ان احنا اخر يومنا يبقى كويس، ننهي يومنا كويس، نقدر يعني نقول لبعض ان احنا بنحب بعض. هتفرق جدا لما الواحد يسيب هموم شغل وهموم البيت وقرف العيال ويقولك المدرسة وانا خلاص طهقت ومش قادرة، بس في الاخر مجرد دقيقة او دقيقتين على السرير وكل حنية يقول لها انا بحبك، وحشتيني النهاردة، هتفرق. واضح ان الاساس الاول والاخير في العلاقة دي كلها هو مشاعر الحب. طب الاساس الخطوة اللي جاية بعد الاختلافات والتشابه؟ هي الخطوة اللي جاية بعد الاختلافات والتشابه هي الخطوات الاولى في اي علاقة ما بين الراجل والست. احنا كنا النهاردة مع الخطوة الاولى في علم الجنس او السكسولوجي، وهنبقى معاكم كل سبت ونمشي مع بعض في العلم ده خطوة خطوة. وأتمنى أنكم تكونوا استفدتوا من الحلقة، وأنكم تتابعونا وإن شاء الله تستفيدوا. يمكن في ناس معترضة على البرنامج وشايفاه مكرر، أو ناس شايفة أن مش المفروض أن احنا نتكلم في حاجة زي دي على الراديو أو بشكل عام. ناس هتعترض على ألفاظ مستخدمة في الحلقة، لكن لا حرج في العلم ولا حرج في الدين، واحنا بنحاول نعلم الناس حاجة أساسية وموجودة في طبيعة كل واحد فيهم، هي الأساس. كنتم مع أيمن شمس ودكتور محمد رضا في أول حلقة من برنامج سكسولوجي على راديو رابية. استنونا كل سبت الساعة 5 بعد الموجز الإخباري. سيبكم مع رامي عياش ونقول مين. اشوفكم على خير. خليني بقربك، بدي اغفى عيديكي، ما بعرف شو عملتي فيي، كل ما ابعد بقرب ليكي، وعم دوب قدام عيونك، عم دوب
نغماتك كلها حنان، انت حدي لو ما كنتي